ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفي بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن رسول الله ولكن
صدق الله